سئل ابن عباس رضي الله عنهما: هل تبكي السماء على ميت وهل تبكي الأرض؟ فقال: إن لكل عبد موضع يصلي فيه اعتاد أن يصلي فيه. تجد أنك إذا دخلت إلى بيتك اعتدت أن تصلي في الموضع الفلاني، تصلي السنة، تصلي الوتر، تصلي الضحى، تصلي الفريضة إن فاتتك. فيقول: إن للعبد المؤمن موضع يصلي فيه في الدنيا على الأرض، وله موضع في السماء يصعد من خلاله عمله. قال: فإذا مات المؤمن انقطع هذا العمل عن الصعود إلى السماء من ذلك الباب، وانقطع هذا العمل عن هذا الموضع من الأرض، فتبكي الأرض على فراقه وتبكي السماء على فراقه. أما العبد الفاسق والفاجر ما عنده عمل لأجل أن يصعد من السماء وتبكي عليه الأرض. فقال الله: فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.